السلام عليكم زبائن محلات الحاج قريفه الكرام، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي راح يكون خفيف ظريف توضيحي برك. Bon خاوتنا الزبائن تاعنا اللي جاو عندنا في الايامات اللي فاتوا ولامونا بزاف على les articles enfants. قال لك كيفاش الحاج قريفه هذا، حنا زبائن تاعو كوش راه موفرنا غير les articles adultes، alors نلبسو حنا ولادنا لا. Bon جينا نقول لكم بلي محلات الحاج قريفه راهي موفره les articles enfants من ال XS حتى لل M، راهم بقوة في جميع المحلات. Par exemple tricot هذا بولو، هذا XS، ها راهي متوفره، هذا يدير ب 150 الف، فيه بزاف les couleurs. ال short pantacourt هذا تاع 180 الف ثاني راه بقوه، XS M، XS، S و M. نروحوا ثاني لل tricot، tricot تاع راتكو تاع 100 الف ثاني راه بقوة pour la gamme enfant تاع من ال XS حتى لل M. ال tricot راهي كاينه une grande variété تاعها، مرحبا بكم، وبنفس جوده ونوعية التريكو اللي كنا نبيعوه ال adulte، تاع تقريبا 100% قطن، حاجة شابه بزاف الله يبارك. راه متوفر. الزبائن الكرام تاعنا غير صح c'est vrai الحاج basé بزاف على les adultes، mais même l'enfant راه متوفر وبقوه، تلبسوا ان شاء الله انتم ولادكم، جيبوهم عندنا نفرحوا بهم. حتى السروال combat راه متوفر، la gamme تاع l'enfant في 30 30 31 32، تقريبا جميع السلع راهي متوفرة enfant. هاي par exemple حتى ال claquettes حاشاكم راهي متوفرة 36 هذه. مرحبا بكم عنا، وهذا السلعة متوفرة في جميع المحلات، وديما خلي زوالي يلبس.